مساء الخير عليكم، مرحبا بكم زبائننا الكرام، les abonnés جنة العروس، مرحبا بكم. فضلا وليس امرا، كثرونا من les j'aime وديروا لنا تعليق شباب على الفيديو. مرحبا بكم، تبعونا الفيديو حتى الاخر. معكم جنة العروس عين مليلة، جابت لكم حاجة باهية وخفيفة و simple، تليق العرس، تليق تروحي بها العرس، تليق الشوفة، تليق لأي مناسبة. حاجة باهية وخفيفة، موديلات جدد تاع السنة تاع 2025. بسم الله ما شاء الله. نبداو بالموديل هذا الاول. هذا يجي style poisson، يجي هكذا عدس حتى لهنا النص، بعد يجي قطيفة من تحت. يجي les tailles تاعو standard، يلبس من 40 حتى ل 44. حاجة ما شاء الله، حاجة top. في الفيديو هذا حطينا لكم فيه trois modèles فيهم les couleurs بزاف. عجبكم موديل، ديري عليه لقطة شاشة وبعثي لنا، نقول لك واش فيه les couleurs ونقول لك ال prix. مرحبا بكم. وكاين الموديل هذا ال deuxième، هذا تاني ما خلاش، هذا حاجة top. يجي style cache-cœur، يجي كيف كيف هنا في العدس الفوق، يجي ب la manche 3/4، يجي مخيط هنا في هذاك، ويجي évasé. شوفوا الله يبارك، قطيفة حاجة من المليحه، حاجة royale، حاجة تليق بكم. بربي ان شاء الله جنة العروس تجيب لكم غير لكس وتجيب لكم حاجة تليق لوجهكم. مرحبا بكم. كاين les couleurs بزاف، كاينه في ال grenat، كاينه في الموف، وتجي فيها ال noir، وتجي فيها ال bleu roi، ويجيو العدس يتبدل la couleur. نروحوا الموديل هذا ال troisième، هذا يجي تاني style cache-cœur. يجي هذا فيه الحرج هنا، les pierres هادو يجيو حاجة في الحر، حاجة ما شاء الله. تجي الحزام تاعو طويله، تجي la manche تاعو هذا تاني كيف كيف 3/4. هذا كاين في la couleur هذه جاية كي شغل ال vert. هذه تاني حاجة top، حاجة ما شاء الله. مرحبا بكم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. كما قلنا لكم، عجبك موديل، ديري عليه لقطة شاشة وابعثينا، نقول لكم ال prix، نقول لكم واش عندنا disponible في الحانوت. عندنا توصيل 58 ولاية ودفع عند الاستلام. وراح نقول لكم حاجة دائما نقولوها ونعاودوا، اكدوا لنا على les finitions، واكدوا لنا كي تلحق لك الطلبيه تحليها تفيريفيها، هي تهزيها، ما عجبتكش ما تهزيهاش. مرحبا بكم، كثرونا من les j'aime، العقوبة الفيديو خلاف. سلام.